بسم الله الفتاح العليم والصلاة والسلام على رسولنا الكريم. صلوا عليه وسلموا يا مستمعين. إن شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. فيديو اليوم يعطيكم كامل متهنيين. كما راكم تشوفوا فيديو اليوم بوراك تاع العجين. وقبل ما نبداو الوصفة نرحب بكامل المشتركات الجدد اللي راهم التحقوا مؤخرا بالقناة. نقولكم مرحبا بكم غالياتي. ما تنساوش تشتركوا اذا عجبكم الفيديو، ديروا لي جام ويلا نبداو في الوصفة. عندي 3 كيلات فرينة، نص كيلة زيت، رشة ملح، مغرف صغيرة خميرات الحلويات، ومغرف أكل خل، ونلم بالماء العادي، يعني ما هو دافي ما هو سخون. نمزج كامل المكونات كما راكم تشوفوا ما عدا الخل. نبسسها مليح هذيك الفرينة بالزيت. هنا درت الخل وراح نلم بالماء، راه ساهل وبنين كما راكم تشوفوا البنات. نلمها فقط ما نعجنها ما والو. هنا انا استعملت كمية صغيرة. آه، نتوما تقدروا تدوبلوا الكمية ولا تستعملوا كاس بحجم كبير. انا هذا الكاس راه ماهوش تاع 250 غرام. خليتها تريح في كيس بلاستيكي. ونروحوا للحشو. انا استعملت شوية تاع دجاج، يعني ربع صدرة تاع دجاج، بصلة، طماطم، وجزر. ودرت رشة فلفل أسود ورشة ملح فقط. ما استعملتش لي زيبيس. لكم حرية الاختيار، يعني هذها أذواق. بعد ما قليت البصل والدجاج، ضفت الجزر حتى يذبال. هنا اللي ضفت الملح، يعني ما ضفتوش في البداية، مع رشة تاع فلفل أسود. هنا الدجاج تقدروا تستعملوا مرحي ولا مكعبات كما أنا درت. وضفت الطماطم مع سنينات ثوم. كنتو شفتوهم في الفيديو مسكرفشين. هنا بعد ما كملت الحشو تقدروا ديروا فرماج رابي تخلطوه ولا ديروا كما انا. هنا العجين بعد ما ارتاح لي كنت قطيته بكيس بلاستيكي. شوفوا العجين كيفاش راه املس. العجينه رقوها مليح مليح. هنايا ما خلاتنيش طاولة العمل كانت ضيقة شوية. هنا حاولوا ترقوها مليح، ومن بعد ما تطبعوا عاودوا رقوه يجيك منبل هايل. واللي ما عندها شهادة تاع السفلي تقدر تستعمل يدها فقط. شوفوا راها ما تلصقش هاد العجينة. تستعملوه مع الليسو، تستعملوه في رمضان، يعني وصفة هايلة اقتصادية غير مكلفة. نهار تكون نافح لك في البوراك ما تلقايش ديول، هذا يسلكك. كما راكم تشوفوا ما داليش ياسر مقادير، والحشو اختياري.
هنا بعد ما طبعتهم كامل، هنا شوفوا راني نرقق فيهم على قد ما نقدر، وهكذاك وجاني شوية خشان. يعني نتوما حاولوا ترقوا أكثر مني، و ما ترقوش بيديكم فقط، رقوا بالحلال باش يعطيكم نتيجة أحسن. هنا بعد ما نكمل هذوك لي شوت نلمهم ونخليهم يريحوا مرة أخرى، يعني يريحوا شوية باش تقدروا تستعملوهم. كيما هاك ما تقدروش تستعملوهم ديراكت يعيوكم. نعاود نحطهم في كيس بلاستيكي ونخليهم يريحوا بيت ما قليس أنا هذوك اللي خدمتهم. شوفوا العجينة كيفاش مرسى وما تلصقش، يعني ما شاء الله هايلة. هنا كيفاش نقلوه في زيت سخون يكون يعني راه يستهلك شوية زيت بصح راه ما يشربش. هنا تيستيت بشوية تاع عجين فقط. كي لقيتو سخن نقصت شوية النار وحطيت الحبات تاوعي. هنايا كي تعودو تقلو لوحو عليه الزيت بالمقرف كما راكم تشوفوا، باش يتنبل يتنفخ كما راكم تشوفوا. هنا خويا اللي كان يتشرط ويقول لي ما ناكلش، يعني يتشرط على الماكلة عجبو، ما يحبش هاد العفايس شوفوا كيفاش تنبل، نلوح عليها زيت تتنبل ثمثم. ما شاء الله، وصفة ناجحة اقتصادية كما تعودتوا لي في القناة، ديما نحط الاقتصادي فقط. نتمنى كامل تجربوا هاد الوصفة، راها يعني قد ما نوصفها ما نعطيهاش حقها. فقط ملاحظة انكم تركوا العجين فقط، لانه انا رققته بيدي يعني ما عطانيش الرق المناسب. شوفوا كل ما نلوح عليها الزيت تتنبل، يعني ما شاء الله. انا خليت لكم الفيديو كامل كيفاش طاب باش ما يعني باش تعرفوا كيفاش راني طيبته، ما سرعتش فيه وما نقصتش. هنا شوفوا هذيك تفتحت لي شويه فقط، قلبتها باش ما تزيدش تتنفخ، راه كل ما تتنفخ تزيد تتفتح. شوفوا كيفاش حمار، الله الله ذاك اللون. نتمنى كامل ديروا لي اعجاب على الفيديو، تخلوا لي تعليق زين كيما نتوما، وهنا ديروه في بابي في ورق ماس باش مي هو اصلا ما يشربش الزيت بصح للاحتياط. هذا هو البورك تاعي بعد ما قضيته كامل. درت له صلصة الثومية قدمته معاها، ومع شوربة. شوفوا يجي هايل.
شاء الله تجربوه، إن شاء الله يكون عجبكم الفيديو تاع اليوم، وإلى الملتقى في فيديوهات قادمة إن شاء الله.